الاحتياطي الأجنبي رجع فوق 50 مليار دولار. قيمة احتياطي الذهب قفزت. الناتج المحلي الإجمالي الإسمي بيجري لفوق، وصندوق النقد الدولي يقدر يحط علامة صح جنب جملته المفضلة: الاحتياطي يرتفع لعدة أشهر متتالية. بس في مشكلة، معظم هذا التحسن يحصل على الورق في الأسعار والتقييمات، بينما مصر اللي على الورق تبدو مصر أخيراً كقصة تعاف اقتصادي. تحت مصر اليومية هي اللي بتدفع الفاتورة في البنزين، في الكهرباء، في الأكل، وفي آخر الشهر. في هذه الحلقة هنربط كل الخيوط في سؤال واحد: إزاي دولة شكلها على الورق بترتني كل شهر وفي نفس الوقت محتاجة على الأقل 50 مليار دولار جداد بس علشان تعدي السنة الجاية من غير ما تقع؟ وللإجابة هنستخدم حالة مصر عشان نشرح 3 أفكار أساسية. 1. الاسم مقابل الحقيقي. 2. نسبة خدمة الدين. 3. مكاسب التقييم مقابل التدفقات النقدية، الكاش. وعلى طول الحلقة هنرجع لنفس الاختبار البسيط: هل في حد فعلا أكل، شرب، دفى بيته، أو ملى تانك العربية، ولا احنا لسه بس بنحرك أرقام على الشاشة؟ 1. الانتعاش التجميلي. تخيل إنك تبص على مصر بس من خلال شوية عناوين رئيسية: ارتفاع الاحتياطي الأجنبي فوق 50 مليار دولار، زيادة قيمة احتياطي الذهب بأكثر من 60% هذا العام، عودة بعثة صندوق النقد والبرنامج على المسار الصحيح، نمو قوي في الناتج المحلي الإجمالي الإسمي رغم صدمات عالمية. لو دي كانت سلايد في عرض تقديمي في واشنطن أو بروكسل هتبان كأنها قصة نجاح. الاحتياطي طالع، الذهب طالع، الناتج المحلي طالع، والصندوق مبسوط. بس لما نقرب الصورة بنشوف الثمن. الجزء السائل من الاحتياطي، العملات اللي ممكن تصرف بكرة، بينخفض من شهور. الذهب بيبان أحسن مش عشان الدولة زودت أطنان جديدة، لكن لأن سعر الذهب العالمي هو اللي قفز. علشان ترضي الدائنين، الدولة بالفعل باعت أصولا حقيقية: أراضي، فنادق، حصص في شركات، ومع ذلك لسه محتاجة عشرات المليارات من القروض الجديدة. والأخطر، فاتورة خدمة الدين، فوائد وأقساط، بقت أكبر من كل إيرادات الدولة تقريبا. يعني من ناحية عندك شريحة باوربوينت أنيقة بأرقام صاعدة، ومن ناحية تانية عندك أسر بتبص على فواتير الكهرباء والمحروقات وسعر الأكل وبتقول لنفسها: كل الكلام عن 50 مليار دولار قروض جديدة، ده لسه ما فيهوش ولا لقمة كلناها، ولا متر غاز سخن لنا بيت، ولا تنك بنزين اتملى. الاسم مقابل الحقيقي. لما النمو يبقى مجرد ارتفاع أسعار. أول مفهوم: الاسم مقابل الحقيقي. اسمي nominal، يعني بالأسعار الجارية. لو سعر زجاجة زيت كان 50 وبقى 75، فقيمة المبيعات الإسمية زادت 50%. ده حقيقي، real، يعني بعد ما نشيل تأثير التضخم. لو مرتبك زاد 50% في نفس الفترة، قدرتك الحقيقية على شراء الزيت ما تغيرتش. على مستوى الأسرة ده مفهوم جدا. لو الإيجار والأكل والفواتير بيطلعوا أسرع من مرتبك، مش هتحس إنك أغنى لمجرد إن الأرقام في كشف حسابك بقت أكبر. كبر الصورة لمستوى دولة كاملة. التضخم العالي يرفع الناتج المحلي الإجمالي الإسمي تلقائيا. نفس السلع والخدمات بتتسعر بسعر أعلى، فإجمالي الإنتاج بالمصري يبان إنه أكبر. ولو سعر الصرف متماسك مؤقتا، الرقم اللي بالدولار كمان يبان أحسن. لكن الحياة الحقيقية مش بتمشي بنفس المزاج. الأجور بتجري ورا الأسعار وما تلحقهاش، شرائح أكبر بتنزلق تحت خط الفقر، الاستثمار بيتأجل لأن محدش واثق من سعر العملة بكرة. لما بنسمع إن الناتج المحلي الإسمي في مصر بينمو، لازم نسأل: هو الاقتصاد فعلا بينتج أكتر، ولا بس بيحسب نفس الحاجة بسعر أعلى؟ لأن الناتج المحلي الإسمي المنتفخ ممكن يحسن شكل نسب الدين لفترة، حتى لو قدرة الدولة الحقيقية على سداد هذا الدين بتضعف يوم بعد يوم. 3. نسبة خدمة الدين. لما الفايدة تاكل الدولة. ثاني مفهوم: نسبة خدمة الدين. بالنسبة لدولة نقدر نبسطها كالتالي: نسبة خدمة الدين الأفنى وفوائد مرضى أقساط الدين العام ذي ملزانة وإيرادات الدولة. لو النسبة 20 إلى 30% يبقى في ضغط، لو 50 إلى 60%
يبقى في إنذار خطر. في حالة مصر، أرقام كثيرة متداولة حالياً بتتكلم عن حوالي أكثر من 100% من الإيرادات رايحة لخدمة الدين، في فترات معينة حوالي 104%، وحوالي 65% من إجمالي المصروفات رايحة برضو لخدمة الدين. الأرقام دي معناها إيه فعلياً؟ كل جنيه الدولة بتحصله من ضرائب ورسوم مش مكفي حتى للفوائد والأقساط. مرتبات المدرسين، الدكاترة، الموظفين لازم تستلف عشان تدفعها. الصحة، التعليم، البنية التحتية برضو بالاستدانة. نفس منطق أسرة اللي فوائد الكريدت كارد بتاكل مرتبها بالكامل، وكل شهر لازم ياخدوا كارت جديد بس علشان يفضلوا واقفين في نفس المكان. دلوقتي ضيف على ده تقدير احتياجات تمويل خارجي لسنة زي 2026 بحوالي 50 مليار دولار. سداد قروض قديمة، فوائد القروض، ودائع مستحقة، غير فاتورة الاستيراد، وقود، قمح، دواء. 50 مليار دول هم قبل ما أي حد ياكل أو يشرب أو يدفي بيته. فلما نسمع مصر محتاجة على الأقل 50 مليار دولار السنة الجاية، لازم نضيف في دماغنا، وده بس علشان ما يحصلش تعثر في السداد. لسه ما حسبناش الحد الأدنى لحياة مقبولة للمجتمع. الذهب، مكاسب تقييم ولا فلوس سائلة؟ ثالث مفهوم، مكاسب التقييم valuation gains مقابل التدفقات النقدية cash flow. خلال السنة اللي فاتت سعر الذهب عالمياً قفز بقوة. دول كثيرة عندها احتياطي ذهب في بنوكها المركزية شافت نفس التأثير. من غير ما يشتروا كتير ذهب جديد، القيمة الدولارية لاحتياطي الذهب عندهم ارتفعت، والارتفاع ده بيظهر كزيادة في الاحتياطي الأجنبي. في مصر التأثير ده كان سياسياً مهماً جداً على الورق. الجزء النقدي من الاحتياطي دولار، يورو، عملات أخرى بينقص لأن الدولة بتسد ديون وبتطلع منها أموال ساخنة. في نفس الوقت قيمة الذهب في الدفاتر بتطلع لأن سعر الأونصة عالمياً طالع بأكثر من 60% في الفترة دي. ببساطة الذهب طلع في السعر فزود الاحتياطي بالمليارات على الورق. العملات نزلت في الرصيد عشان السداد وخروج الأموال. النتيجة النهائية شكل الاحتياطي الكلي كأنه بيتحسن ويزيد. بالنسبة لصندوق النقد العنوان يكفي، الاحتياطي فوق 50 مليار دولار لعدة أشهر. وبالنسبة للبنك المركزي الذهب أنقذ الإحصائيات، غطى على نزيف العملات الصعبة. لكن لازم نفرق بين نوعين من التحسن، مكسب تقييم، رقم في تقرير، نفس الذهب بس بسعر أعلى. تدفق نقدي، دولار حقيقي تقدر تشتري به قمح أو وقود غدا. انت ما تقدرش تستورد قمح بسطر في تقرير بيقول قيمة احتياطي الذهب زادت 3 مليارات دولار. يا إما تبيع جزء من الذهب وتخسر وسادة الأمان المستقبلية، أو تستدين دولارات جديدة، قروض أو بيع أصول أو جذب أموال ساخنة مؤقتة أو تشديد جديد على الداخل. فلما نقرأ زيادة الاحتياطي الأجنبي لمصر بفضل ارتفاع الذهب، لازم نسمعها بالشكل ده. التقييم الأعلى لقرارات ذهب قديمة غطى على خروج دولارات جديدة. هو جسر مؤقت، بس على الضفة الثانية من الجسر لسه مستنيك حائط اسمه 50 مليار دولار في سنة واحدة. 5. سؤال 50 مليار، مين فعلا هيدفع؟ خلينا نجمع عناصر الصورة. 1. اسمي مقابل حقيقي، الناتج المحلي الاسمي بيزيد مع التضخم، لكن حياة الناس بتضيق. 2. نسبة خدمة الدين، الفوائد والأقساط بتاكل تقريبا كل إيرادات الدولة. 3. التقييم مقابل الكاش، الذهب حرك الأرقام للأعلى بينما الدولارات السائلة بتطلع لبرة. ودلوقتي حط جوه الصورة دي حقيقة إن الدولة محتاجة 50 مليار دولار أو أكثر في سنة واحدة بس للالتزامات الخارجية. علشان تدبر الرقم ده قدامك شوية رفعات محدودة. استدانة جديدة اللي هتخلي مشكلة السنة اللي بعدها أكبر، بيع أصول، أرض، شركات، بنوك، موانئ، فنادق، اللي اتباع النهاردة مش هيشتغل لبكرة. استخدام الاحتياطي، وتحديدا الجزء اللي اتحسن شكله بفضل الذهب مش بفضل التدفقات الحقيقية. تعويم جديد أو جزئي، تخفيض قيمة العملة لجذب أموال ساخنة مع موجة تضخم داخلية جديدة. تقشف أعمق، زيادات في أسعار الكهرباء، الوقود، النقل، ضغط على الصحة والتعليم،
وخفض كل ما يمكن خفضه. كل قرار من دول مش رقم اقتصادي محايد، هو قرار توزيع ألم. من اللي هيدفع له أولاً؟ الدائنين ولا الموظفين ولا الأسر؟ ومن اللي هيشيل الصدمة؟ الجيل الحالي ولا الأجيال الجاية؟ ولا بيع أصول البلد للأبد؟ على الورق القصة لسه ممكن تتقدم كالتالية: الاحتياطي فوق 50 مليار، الذهب في أعلى قيمة تاريخية، نسبة الدين إلى الناتج المحلي شكلها مستقرة بعد تضخيم الناتج، مراجعات ناجحة مع المؤسسات الدولية. لكن من زاوية الأسرة المصرية السؤال بيتقال كده: لو البلد استخدمت قروض بعشرات المليارات وكمان كسبت مليارات ورقيا من الذهب، ليه لسه أنا مضطر أختار بين فاتورة النور وتانك البنزين؟ 6. الخاتمة الدائرية، كيف نقرأ العناوين القادمة؟ عشان كده مصر حالة مثالية لإيون سوشيوم، هي مش بس قصة اقتصاد، هي درس في هندسة الأرقام داخل هندسة السلطة. تقدر ترفع الناتج المحلي الإسمي بالتضخم، تقدر تحسن الاحتياطي بتقييم الذهب، تقدر تأجل الانفجار بقروض جديدة وبيع أصول، وتقدر تكتب تقارير مقنعة جدا لصندوق النقد وللأسواق. لكن ما تقدرش تهرب من المعادلة الأساسية للأبد: خدمة دين تتجاوز الإيرادات، اعتماد دائم على ديون جديدة، مجتمع منهك أصلا من موجات الغلاء المتتالية، إسلان، نظام هش مهما بدت الجداول نظيفة. عشان كده في كل مرة تشوف عنوان زي ارتفاع الاحتياطي المصري إلى مستوى قياسي أو نمو قوي في الناتج المحلي الإجمالي الإسمي، جرب تضيف في ذهنك 3 أسئلة صامتة. 1. اسمي ولا حقيقي؟ هل دي أرقام أكبر ولا حياة أفضل؟ 2. نسبة خدمة الدين، كام في المية من دخل الدولة رايح للفوائد والأقساط؟ 3. فلوس على الورق ولا كاش؟ هل ده تقييم أصول ولا تدفق نقدي فعلي يقدر يأمن واردات سنة جاية؟ لأن وراء كل عنوان اقتصادي لامع في النهاية بيرجع السؤال الإنساني نفسه: هل في حد فعلا أكل، شرب، دفى بيته أو ملى تانك العربية؟ ولا احنا لسه عايشين في أرقام مش في واقع؟